السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد، وين الناس وين راهم يتكلموا على مازالت ناس على بالك راهم حاسبينكم على بالك هذا المدرب وبعض الصحافة كلي الشغل راهم يشوفوا فيكم انتوما الشعب شي كاع حاشا، راهم يشوفوا فيكم دراري صغار تاع هيا روح ترقد غدوه ان شاء الله نجيب لك حبه حلوة. اي الصيف اللي فات mais لعبنا contre النيجر ولعبنا contre موريتانيا، قال لك سوف يكون لاعبين جدد في التربص الجاي تاع جيبوتي وتاع الاخر، غادي يكون لاعبين جدد. من بعد قدام كاس افريقيا لاعبين جدد، من بعد بكملت كاس افريقيا لاعبين جدد، من بعد من جا سونغ في 9 ايام اليميناه، قال لك صاي غادي يدخل من التجديد دروك ça y est c'est bon، نقول لك ما صاو نجدو. انا قلت لكم والله ما كان والو، والله ما قال لك récupérer برك، وقال لكم اللي باجي يجي وحده على اللعابه، وهذه تاع اللي باجي يجي وحده ماشي باغي يجيبهم. من بعد يخرج هذاك فؤاد اسماعيل، هذاك الشيات تاع المدرب، هذاك الشيات رقم واحد عند المدرب، هذاك يضربها الدور يضربها من تحت، راه يحشي لكم المدرب هذا. جاكم في جوان دار لكم هاك سبتمبر كاين جديد، عطاكم حبه حلوة، جات كملت الحلوة، جات لكم كيما هكا نوفمبر كاين جديد، هاني نقول هاكم حبه حلوة، هياكم حبه حلوة، ما تبكوا شيء، هيا روح دي نني، روح دي نني، روح دي نني. نوفمبر فارق من نوفمبر ديسمبر جانفي فيفري مارس، 4 شهور. دولو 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 4 شهور، 4 شهور، 6 مليار 6 مليار 6 مليار 6 مليار 4 شهور هكذا. اقعدوا تقارعوا الجديد، اقعدوا حبه حلوة، غادي يعطيكم كوجاك هاك دايرة، كوجاك دايرة كيما تاع الحبة تاع البغل. هذا الخطرة غادي من نوفمبر تاع مارس، هذو اللحاسه هذو اللي مأمنين مساكين، اللي مأمنين غادي يعطيكم حبه كوجاك دايرة كيما الدراجة تاع البغل، الدراجة تاع البغل غادي يعطيكم حبه كيما هكا، وتقعدوا تلحسوا فيها، mais تكمل في مارس يجي يدير لكم كيما هكا. انا مانيش باباهم نروح نجيبهم، كل خطره حاجة. mais كان مصروع، mais كان صارعه سونغ، mais كان صارعه سونغ كان صارعه، جا قال لكم في ديسمبر كاين لعابه جدد، كاين لعابه جدد، كاين جدد. انا قلت لكم مكاش، بالك الوحيد في الجزائر اللي كان يقول لكم مكاش، مكاش، والله ما هدر معاهم. قال لك راني في 4 سنين وانا نهضر معاهم. 2020 le 28 اكتوبر درت لكم الفيديو، زدتي شا لهم، شا قال لكم؟ قال لكم jamais روحنا هدرنا مع اللعابه ولا نتايا كي تقول بلي انا هدرت مع اللعابه. ايت النوري، ها راه قاسي سعيد، ايت النوري شتا قال لك؟ باباه mais دخل عندك في ليل، في ليل mais لعبت contre كولومبيا، كنتو في l'hôtel، كان زدتي مع بابات ايت النوري قاعد معاه با يهدر معاك، mais جيت انت مديت له الخامسة، زدتي قال لك هذا بابات ايت النوري، انت درت له في وجهه وخرجت روحت، c'est bon هدرت مع هذه. ربي كاين واحد شوية. وين قال لك حسام عوار اعطى موافقته الرسمية من اجل الالتحاق بالمنتخب الوطني الجزائري، مازال الا غادي يروحوا يهضروا معاه، غادي يروحوا يهضروا معاه. انا نقول لكم باللي مازال عوار، قلت لك عطال عوار الملف تاعو اقسم لكم بالله العلي العظيم لا راه هنايا في الاتحادية الجزائرية، اقسم لكم بالله العلي العظيم. وهو حبس، هو محبس. انت على راك تخدم manager، على راك تخدم انت مدرب، انت شا دخلك؟ انت وخر وخلي الناس يروحوا هما يهضروا مع ال joueurs ويهضروا، انت شا دخلك؟ تروح تهضر معاهم بيت، انت اعطي المشروع تاعك. انا ما فهمتكش يا ولد عمي، والله مازال ما فهمتك. انت تقول لهم باللي انا مانيش انا مانيش والديهم باش نضغط عليهم، ومن جهة واحدة اخرى تقول لهم انا عطيت المشروع تاعي. ما فهمتكش انا، والله ما فهمناش كيفاه. تقول لي عطال، تقول لي عوار. عوار الملف تاعو راه هنا. عوار جاكم هنا هنا البوسفر، جاكم هنا. قلت لك بوسفر في تموشنت، جاكم هنايا بني صاف، جاكم هنا بني صاف. كاش واحد اعلامي رفد روحو راح عنده؟ ما كاش. منعتو كاع عليهم، منعتو عليهم. كاش واحد راح؟ ما كاش. كيفاش تجي تقول لي باللي يا ودي عوار؟ ارسل عوار هنايا. انتوما الناس صح هما راحوا للسفارة، عيطوا لهم وراحوا للسفارة، راحوا. بصح ماشي انت هدرت معاهم، انت ما هدرتش معاهم، انت كمدرب والله ما هدرت معاهم، والله ما هدرت معاهم. La preuve بابات ايت النوري هدرت معاه، اجبد على بيت بابات ايت النوري، اجبد. الناس لما يقولوا لي الفيديو، والله وندير الفيديو الى هلكته، نهلك هذا المدرب، يخرج نخليها كيما هو صاير. عندي الفيديو، عندي التصريحات، عندي يكذبوه normal اخويا، يكذبوه ويتحداوه. وكاين هضره وحده اخرى، واحد الصوالح وحده اخرين. علاه قلت لكم كاين هادو اللعابه، كاين لعابه من هادو اللعابه ربعه ولا كاين لعابه من، وكاين اتحادية من. كاين بنادم بغى يدخل وسيط، بغى يدخل وسيط يكون بيناتهم، وذاك الوسيط يدي اموال من عند الاتحادية باللي انا الوسيط بيناتهم، ويدي اموال. تما في كل حاجة الناس تدي دراهم. علاش الملف تاع عوار وصل لهنا والناس حبساته؟ علاش؟ انتوما قولوا لنا. هاوتي انتوما كنتو تقولوا officiel، عدلي officiel، فلان officiel، خرج الجنسية officiel. على فا خاطش علاه انتوما خبثاء. كاين ناس خبثاء يطلقوا الهضرة، ومن بعد يديروها قبل قائمة وقبل تربص، يخرج يقول لك والله ما بغاو، والله في بالي، وقعدوا يقارعوا لديشون. يعني ديشون هذه الخطرة خيب امال، والله لا خيب لهم الامل. ديشو هذه الخطرة انا ما نعرفو ما بصح نتحيي لك ديشو. هذه الخطرة خيبت امال تاع ناس اللي كانوا يقارعوا لك، تعيط au moins العدلي، au moins اقل تقدير كانوا يقارعوا لك تعيط العدلي ولا قويري. هذا الناس هذو اللي ما يديروش القائمة قبلك، يقارعوا انت ديرها باش يديروها هما. هذه الخطرة ما داروهاش بالخموره، داروا فيديو تاع ديلور. كي داروا الفيديو تاع ديلور الغدوه ان شاء الله داروا القائمة تاعك، داروا القائمة تاعهم. كي تقول لي انا عوار، ما تهدر لي على عوار، انا عوار انا نقول لك عليه. من الناس ولا يقول لك عوار officiel في القائمة، قلت لكم ما كاش منها. عوار ارواح انا نعطيك الرسمي، عوار ارواح نعطيك الرسمي على عوار. كي قلت لك باللي ما كاش في القائمة والله ما كان. كي نقول لك باللي عوار الملف تاعو راه هنايا، راه هنا. الناس انا نشكر الناس اللي جاو عندي وشافوا الفيديو تاع ام تاع عوار وخوها قاعد حدا، وشافوا حتى الفيديو تاع بابات العروسي واش هدر. جاو عندي ناس وريت لهم عليكم، هاك تفرج، هاك تفرج، هاك تفرج، اش قالوا تكني هاكني، اش تفرج، هاك تفرج، شوف حنا رانا نكذبوا باش يكون على بالكم. ما كاش اللي يجي يغلطني، على بالي انا، على ذيك انا نتحدى هاد الناس هذولا يقول لك باللي نتحداهم. وهذاك الشيات هذاك تاع قاطر اللي كان يكذب عليكم يدير لكم ال live يقول لكم باللي ال partie تتعاود، اي قيس فيها من تحت عوار غادي يجي عوار. قعدوا عطوهم غير عطوهم الكوشاك، عطوهم. هذا الشعب رديتوه ذراري صغار طمعوا فيه، الشعب هذا رديتوهم ذراري صغار. ماشي كاع حاشا، ماشي كاع الشعب اللي مسكين مازال يامن، اللي حشاها له مشاكره وحشاها له كوافير، حشاها لكم باللي partie تتعاود. مسؤول امني. ردوكم ذراري صغار، كل خطره يقول لكم كاين جديدة جايه، صبروا، هاكو حبه كوجاك هاكو، نقولها لكم. ما تنساو جماعه، عطونا partage، commentaire، وعطونا j'aime، وربي يحفظكم باش كل يوم يكون معنا.